كيحترموش هذاك ال tenue اللي كيلبسوا بزاف ولا لبسوه ساهل، لانه ضربنا عليه تماره اخويا نبيل. هذاك جينا لقينا واحد l'héritage، لقينا واحد الارث، ضربنا عليه تماره اخويا نبيل وفابور. وفابور. المصر ما عمرها كان فيها الفلوس، مصر ما عمرو كان فيها الفلوس. ها باش الناس تعرف، اللي بغى الفلوس يمشي ياخذهم في بلاصة اخرى. الماس كتعطيك سميه، تعطيك ذاك الحب ديال الجمهور، من بعد المدينة كلها كتولي تتبغيك. الماس كتصيفطك l'équipe nationale. المشكل الكبير هو ان la masse salariale ديال الماس راه مرتفعه. راه نقول لك اللعابه شحال كيشدوا في الماس، راه ما تيقش بان الماس كتعطي les salaires. شنو الهدف؟ قبل ما نقول لك شنو هو الهدف؟ la somme، غنقول لك بان les salaires اللي كاينين في الماس كبر من les salaires اللي كاينين في الرجاء. وكبر من ال rendement اللي كاين في ال terrain. راه هذا هو اهم حاجه، كبر من ال rendement اللي كاين في ال terrain. باش عاوتاني ما نقجوش اللعابه، اللعابه ما كياخذوش هذا الشيء. عندهم les salaires. sur papier غادي ياخذوا من الماس، غادي ياخذوا من الجلد ديالنا، غادي ياخذوا من الماس هاد اللعابه هادشي. و au moins honorer هذاك ال tenue اللي لابس. واش فلوسو غادي يمشيو غادي يسمحوا ليه فيهم ولا هو غيسمح لنا فيهم؟ والو، والله ما يسمح لك شي واحد في هذا الوقت بالله. والله يهديهم الدراري هادو، والله يهدي المكتب المسير حتى هو اللي 75% ديال هاد la situation اللي واصله لها الفرقة كيتحمل مسؤولية السيد الرئيس. درتي عمل كبير، طلعتي الفرقه، وفرتي موارد، غلطتي في بزاف ديال الانتدابات، تبعتي الهضرة ديال شي وحدين ما بغاوش لك الخير، عينا ما نقولوها ومازال تنقولوها. تدير الناس ديال الاختصاص حداك. السي اسماعيل راك ambitieux، انا راه تنعرفو اسماعيل اصاحبي، راه باغي يخدم، راه ambitieux وشوية têtu، معكس. راسو قاصر. فهمتيني اش بغيت نقول لك؟ راه خصك تشد العصيه من الوسط. راه هاد السياسة ديال الكيل بمكيالين راه ما خداماش انا، وراه هاد ال bras de fer مع الجمهور راه ما خدام. صعيب. راه ما خدامش. الجمهور هو اللي تيهزك، هو اللي راك انت هو الرئيس ديال الشركه، انت مطلوب باش توفر سيولة مادية للفرقة صاحبي، ماليه للفرقه. راه ما كاينش شي واحد اخر من غيرك. راه les conditions travail راه ما كاينينش في الماس انا. ان كاين لاعبين، بلا ما جبت السميات، كاين لاعبين اللي مؤخرا اللي ما لقاو فين يباتوا. بيترينو في المدرسة ما خلاوهمش، والمدرسة ديال المغرب الفاسي. يلا. تخيل انت وسط ال club ديالك. سمع. ما هادشي خلاوكش تيبقى تريني. فيك الحال، والله الا تيبقى فيك الحال.